خويا الله يخليك، عندي النجم في البلاد وقالوا لي كاين الدواء وشريت الدواء، وملي كان داوي ما كيقتلوش، شنو هو السبب؟ السلام عليكم ورحمة الله. كيف كتعرفوا هذا النجم هذا كان كيشكل لنا مشكل كبير واحد المدة، ولكن دابا الحمد لله خرجوا ليه الدواء ديالو. غير هو بعد الاخوان كيشدوا الدواء، هو عنده شروط، كيشد الدواء وكيشد العبار داكشي اللي كيقولوا ليه وكيداوي به وكيتسنى النجم يموت. فعلا هو غادي يبس، هذا غادي يبس الورق ديالو، ولكن كيبقاو الجذور حيين. الا بغيتي تقضي عليه نهائيا خاصك تداوي النجم البلاصة اللي كيشرب، النجم في البلاصة اللي كيشرب. الا كان عطشان راه ما غاديش يموت، الا كان النجم عطشان البلاصة ديالو عطشانة يابسة ما غاديش يموت. خاصك الا بغيت تداوي تسقيه هو الاول، عاد تداويه وتخليه واحد 4 ايام ولا 5 ايام، وتعاود تاني تداويه مرة ثانية وتخليه واحد 3 ايام اخرى وتسقي ديك الساعة. اش كيوقع بهاد الطريقة هادي؟ كيبس الورق ديالو، كيبس من الفوق، والجذوره كيوليو كيخماجو، الجذوره ديالو كيخماجو بداك الماء اللي كنسقيوه. هذوك الجذوره ملي كيخماجو واحد الوقت كيوليو هما بحال سماد عضوي للارض، يعني كتولي لنا هذيك الارض اللي كانت عامرة بالنجم غادي تولي ارض صالحه للزراعة كما كانت في الاول 100%. وهذا الدواء هذا اللي بغاة راه غادي نحط التصويره ديالو في التعاليق، بان ما يمكنش ليا نديرو في الفيديو. وهذا والسلام، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.